فيها مع عيلتكم وصحابكم، وينفع قوي للعزومات والولايم لانه من احلى الاماكن اللي بتعمل اكل مصري حرش، ديك رومي وحمام محشي وحاجات تانية كتير. تجربتنا المرة دي كانت مختلفة في حضرموت شيخ المندي. رحنا نجرب صينية العزومات، فيها من كل الأصناف اللي بنحبها. الصينية التحفة دي بتكفي من 7 ل 11 فرد، بيكون فيها ديك رومي 8 كيلو جواه 5 حمامات محشية، كمان فيها كيلو سجق بلدي وكيلو كفتة كندوز كانت تحفة بجد، و3 كيلو رز بسمتي بالمكسرات. ده غير انه بينزل مع الصينية دي كيلو محشي مشكل، ورق عنب وممبار، و9 أطباق سلطات مختلفة زي الطحينة والتومية وسلطة الزبادي والسلطة البلدي وسلطة الكولسلو وسلطة سبايسي. الديك الرومي كان سواه مظبوط واللحمة كانت دايبة جدا. بصوا ازاي الحمام كان تحفة والخلطة بتاعته كانت خطيرة بجد. أما الكفتة والسجق كانوا رائعين، جربوهم بالطحينة أو التومية وسلطة الزبادي وبجد مش هتندموا. ولو انت من بيت مصري أصيل يبقى أكيد عدى عليك سندوتش الكفتة ده، بنغرقها في طحينة ونلفها في العيش وناكلها كده. الممبار يا جماعة كان حكاية، ومع السلطات كان ملوش مثيل. وما تنسوش تغرقوا لسان العصفور ليمون قبل ما تاكلوه، وكمان أنا بحب جدا الليمون على المحشي، بيديله مزازة وطعم تحفة. ولو انت من محبي صوص الشطة الخليجي فهو بينزل مع الرز بالمكسرات وبيكون طعمه بجد حلو جدا. وبس كده، دي كانت تجربتنا في حضرموت شيخ المندي، وحقيقي يستحق التجربة.